في نبض ولا لا ارفعها لاني اعصابي سايبه. بسكوتة ولا بسكوتة، يلا ما تموتش، يلا اوعى تموت يا بسكوتة، ما تموتش يا حبيبي، يلا اوعى تموت، يلا ولا بسكوتة، اوعى تموت يا بسكوتة، يلا مفيش نبض، يلا مش عارف يا اسطى. مفيش نبض، يلا. كله يعمل لايك للفيديو ده عشان خاطر ينتشر ويوصل لكل الناس، ونعرف اهل بسكوتة يعرفوا ان ابنهم محبوس في المستشفى بين الحياة والموت، والدكتور بيقول لنا تعالوا استلموا بسكوتة. انا استلم بسكوتة وألف رقم، ما قالش استلموا بسكوتة كده وخلاص، قال رقم كبير فلوس، رقم كبير، وقال حد من أهله يستلموا يا إما مفيش. طب انت يا عم اسلام هنعمل ايه؟ رموا بسكوتة، رموا بسكوتة من فوق. الواد حصلت له ايه ولا ايه؟ الواد راح فين يا جدعان؟ الواد اختفى. الواد اترمى من فوق. حسب الله ونعم الوكيل. مش قادر اشوف المنظر ده. كنز كنت تعبان، يلا فين؟ ايوه دي كلاب صغيرة يا عم، متهيألي. مش كلاب، في صوت. فين بسكوتة يا عم؟ كلاب ايه يا عم؟ بسكوتة فين يا جدعان؟ واترمى منين يا جدعان؟ يا رب يا رب يكون حي، يا رب يكون حي. بسكوتة بسكوتة والنبي رد عليا. بسكوتة بسكوتة يا بسكوتة. يلا ما تموتش، يلا بسكوتة ما تموتش. بسكوتة رد عليا بيتحرك يا اسطى، يا رب يكون حي. بيتحرك. ارفعوه يا جدعان. طب ارفعه بس نشوف في نبض ولا لا ارفعها لاني اعصابي سايبه. بسكوتة ولا بسكوتة، يلا ما تموتش، يلا اوعى تموت يا بسكوتة، ما تموتش يا حبيبي، يلا اوعى تموت، يلا ولا بسكوتة، اوعى تموت يا بسكوتة، يلا مفيش نبض، يلا مش عارف يا اسطى. مفيش نبض، يلا مفيش نبض في ايده يا ابن الكلب. خلاص يا ابراهيم، خلاص عايزين نمشي والنبي، عايزين نمشي يا ابراهيم والنبي. خلاص يا ابراهيم، خلاص عايزين نمشي والنبي، عايزين نمشي يا ابراهيم والنبي. انت فين يا؟ ياخد حقه يا عم. انا مش همشي من هنا يا اسطى. مفيش نبض. مفيش نبض في ايديه. انزل بس لما اخلص انزل. مفيش نبض في ايديه، انت فاهم؟ يا ريتنا ما جينا هنا يا عم. يا اسطى احنا مش سيبنا دي بدري، رجعتونا اللي تبعه يا عم قال لك هو المكان في المدرسه. يا عم لينا عاد. ولا ده كلامه صح. بقول لك ايه، انت بسبب انت اللي بقول لك خلاني يا هنا، هنا، فاهم حاجه مني؟ هو ايه شغل العبط ده يا جدعان؟ يا عم حل يا عم، حل ما بينهم. ده مجنون. هنتابع على بعض ولا ايه؟ مدفوع يا جدعان. حبيبي شكلك اتجننت. اقعد وشيل، اقعد بس. اهدوا يا جدعان كده وفوقوا. مش دماغكم هتسوحكوا على بعض. ناخد بس بحقه وبعد كده نخش. جبت الكنز. يا جدعان اقعد انت، فين الكنز؟ فين الكنز اساسا؟ الكنز معانا؟ الو يا ابراهيم. والله ابراهيم ياخد بسكوت حاجه. انا عنده ايه ولا شايف له؟ والله عايز باذن الله. باذن الله. بص
طب انت هتفضل شايف النجمه اهي. النجمة السداسية. بص هو كل ده سداسي. رماه والله يا جدعان، رماه رميه وحشه من فوق. الرميه دي مفيش. ولقينا الصندوق، المشكله ما فرحناش. طب يلا يا اسطى. وكان واقع فين؟ واقع فين هنا؟ واقع فين؟ واقع فين عشان كتاب الله هموتك. كتاب الله لو سمعت صوتك تاني هدفنك هنا. يا عم مش عايزين نمسك في بعض ونعض في بعض. طب يلا يا اخواتي بالحب نشيل الواد والنغور نمشي، عشان كده ما ينفعش. وما تريد السوداء وما كده يا عم. يلا هات يا عم العربية. شيلوا يا نني والنبي، شيلوا يا نني. امسك يا نني شيلوا والنبي بالله عليك، شيلوا. شيلوا والنبي بالله عليك، استحمل وشيلوا، مش هقدر. هشيل. خد يا دراج انا اشيله. تعالى يا صاحبي انا مش قادر والله. العربية فين؟ امسك يا اسطى. ارفع معاك. طب كده ما تزعقش. ارفع يا اسطى من الرجل. يا اسطى بالراحة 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 يا جدع انت مش بالراحة. وقع بنت كلب كده، عشان لو في حاجه مكسوره في رجله بس ما تاذاش. دخل اعصابك خالص يا بسكوت. كده من هنا كده من هنا كده من هنا كده من هنا. ارفع من هنا ارفع من هنا ارفع من هنا ارفع من هنا. بقول لك ايه يا اسطى؟ سكوتر. يلا يا جماعه بسرعه على العربيه. العربيه فين؟ العربيه بره بره. كده امشي كده. يا جماعة احنا دلوقتي قاعدين عند يوسف النني، بسكوتة في المستشفى، مش عارفين هو عايش ولا ميت، مش عارفين أي حاجة غير إنه وقع من الدور الخامس. ورحنا عشان نستلمه، وكنا قاعدين اصلا، احنا صحابنا قاعدين قدام المستشفى، بس احنا جينا نقعد شويه عشان احنا ما نمناش من امبارح، من اول بقالنا 3 ايام، داخلين في 3 ايام ما شفناش النوم، فجينا هنا وصحابنا هناك. فانا مش عارف اقول ايه بجد. كل اللي انا عايزه منكم ان انتوا تدعوا لنا، عشان احنا بنمر بايام صعبه جدا، وانتوا عارفين احنا قد ايه بنحب بسكوتة. بسكوتة يعني قلبنا، احنا بنموت في بسكوتة. اسلام كان بيموت من العياط بسبب بسكوتة. هو بيقول لي وانا مات، وانا ان شاء الله ان شاء الله حاسس ان هو مش مات ان شاء الله. فانا مش عارف اقول ايه ولا عارف اعمل ايه. يا يوسف مشابهني حبيبي يا باشا، انا مش عارف اعمل ايه، مش عارف اعمل ايه. ادعوا لنا، خلوا الفيديو ده ينتشر، عشان احنا مش عارفين نعمل ايه، وعايزين اهل بسكوتة، عايزين اهله. احنا مش عارفين اهله زي ما انتوا عارفين احنا لاقيينه في الشارع، احنا مش عارفين اهله فين. يعني والدته ما تعرفش توصل لاخوه عمه اي حد. انا كان معايا رقم امه، كلمتها طلعت ست مش كويسه. يعني مش كويس. طب مش انا كويس. هتصرف يا ريس خلص واكلمك تاني. حبيبي يا ريس. اسلام والله اخويا، قوم كده، قوم كلمتين للكاميرا. لازم عمه او خاله او اي حد من قرايبه لازم. لازم. انت مش مصدق ليه؟ احنا اقسم بالله لاقيينه في الشارع بجد. طب انا دلوقتي عايز افهم حاجه واحده. الدكتور بيكلمنا بيقول لك احنا عايزين حد يستلم بسكوتة. يعني ايه يستلم بسكوتة؟ يعني يستلمه ازاي؟ انا عايز افهم. يعني انا استلمه ازاي؟ يعني هو مات ولا هو اتكسر ولا هو حي ولا هو ايه اللي حصل؟ طب انا استلمه ازاي؟ يعني انا استلمه ازاي؟ انا عايز افهم يعني كده. استلمه جثة أنا أستلمه ولا إزاي؟ استلمه بني ادم ولا استلمه ماشي ولا نايم ولا مش فاهم. عايزين فلوس مبلغ كبير بدون بقى ذكر ارقام، مبلغ كبير وحد من اهله يستلمه. طب يا فندم، طب مش عارف ايه، طب احنا اخوات، وطب ونطلع له فيديوهات وصور اللي احنا زمايله، يعني مش نجيب له حاجات قديمه عشان يصدقونا. في عقبه يا سيدي. العقبه ان بيقول لك وشه محروق. أيوة يعني يا العقبه يا جماعه ان وشه محروق. أيوة. هم مش عارفين يتعرفوا على شخصيته يا ابني. انا عارف يا اسطى دي مشكله، بس انا عشان كده عمال طلعت لهم الصور فيديوهات ليه؟ عشان يصدقوا من اللي احنا من زمان، اللي هو اخونا. مش دليل يا اسطى. ده مش دليل انك انت مطلع لنا صور
انك انت بتلعبه وبتاع، هم اصلا مش متاكدين، بيقول لك ده حد شبهه او انتوا تتهمنا احنا اللي احنا موقعينه واللي احنا اللي حارقين له وشه. بس الحمد لله ربنا كرمنا وطلعنا منها، ويعني ما اتحطناش في اتزنقناش، عدت. احنا صعبان علينا الواد ده كده يا جدعان في المستشفى. يعني انا عايز اعرف بس هو حصل له ايه، يعني هو حي، هو مات، هو حصل له ايه؟ انا عايز افهم، يعني انا عايز اطمن كده هو حصل له ايه، لان وقع وقعه يا جدعان صعبه قوي. يعني احنا ابن الكلب الراجل اللي ما تعرفوش ده جن ولا عفريت في المدرسه الملبوسه اللي احنا كنا فيها دي، زق عمل له كده اهو، زق هو هنا مره واحده حاجه بتهبط في الارض. طب بقى هو حصل له ايه بقى؟ انا عايز اعرف بقى. هل هو مات؟ طيب يعني انا عايز افهم من طريقه كلامه يا اسطى. انتوا دلوقتي هتمشوا وتسيبونا، طب انا هعمل ايه؟ صح اسلام يا عم، هو قاعد شويه اسلام يا اسطى بعد ولا. اذنك، اسلام يا اسلام قاعد قومي شوية قومي يا ولا. عم، قومي يا عم، قومي يا عم، بسكوته مش عارفين ما حصل له ايه. قومي يا عم، انت نايم يا عم. هو كده يا احنا يا جدعان بجد طب يا ابني ما نمناش. طب ادفع لما فوق يا قوم بس يا اسطى، قوم بس، احنا لازم ننزل الفيديوهات دي عشان الناس تعرف ايه اللي حصل. طب يا ابني الكشاف ضارب في عيني يا ابني لسه صاح. طب قوم يا اسطى فوق بعد اذنك. بكلم مين تاني طيب؟ ولا اكلم ايه ولا اعمل ايه؟ انا دلوقتي عايزك تدخل دلوقتي من الناس تشهر الفيديو، عشان الفيديو ده يوصل لابوه وامه ولاخواته ولعمه والعم اي حد في عيلته، يجي لنا القاهره. هو اسمه الحقيقي طيب؟ يجي لنا الخصوص القاهره هنا، عشان المستشفى اسمه الحقيقي صدق انا ما اعرفش، بس هو محمد هو انتوا احمد. انتوا اللي مسمينه بسكوته صح؟ لا هو اسمه بسكوته. اسمه بسكوته. اسمك ايه؟ اسم بسكوته. هنصور ايه؟ احنا بنتكلم دلوقتي في فيديو عشان بسكوته، عشان اللي احنا فيه. الدكتور طمنكوا طيب؟ لا لا ما طمناش. الدكتور ما بيطمنش، الدكتور بيحرق دم بس. الدكتور بيقول لك عايزين حد يستلمه. حد يستلمه ازاي؟ حد يستلمه ما اعرفش. يعني ايه يستلمه؟ يبقى هو استلمه دي يعني مات. لا ما يا اعرفش عادي. يا اسطى مات ولا ما ماتش، انا ما اعرفش. يا جماعه حد فهمني يعني ايه معنى كلمه حد يستلمه؟ يعني ايه؟ ما تعرفش يا جماعة انا عم؟ عايز دلوقتي عايزكم تطلبوا من الناس تشير الفيديو عشان يوصل لاهل الولد ده، عشان احنا محتاجين اهله. اهله مين؟ احنا اهله مين؟ عارفين احنا مش عليك كلمنا امه والدكتور. في مره، يا مش حبيبي مالكش كلمنا دعوة امه في بابا. مره قالت لنا غرف 60 يسيبها انت وهو. مالكش دعوه ليه يا عم هم اهله يعملوا كده ليه؟ ليه؟ من امه اللي رميه في الشارع. انا أمه بقول كده؟ لك امه اللي رميه في الشارع يا حبيبي. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حد حسبي يرمي الله. ابنه كده في الشارع؟ حسبي انتوا مش الله. بني ادمين يا جدعان. وبعدين ده بسكوته، حد يرمي بسكوته بهايم بسكوته عشان ده حد وشه. امه عسل. رميه عشان وشه. وشه؟ طب عشان وشه محروق ده عيل زي العسل يعني. ايه يعني وشه محروق؟ احنا دلوقتي يا جماعه عايز الفيديو ده ينتشر عشان يوصل لاهل الولد ده، وحد منهم يكلمنا او يخش يجي لنا هنا. احنا في المستشفى بتاعت الخصوص العموم. يا جماعه كله يعمل لايك للفيديو ده عشان خاطر ينتشر ويوصل لكل الناس، ونعرف اهل بسكوته يعرفوا ان ابنهم محجوز في المستشفى بين الحياه والموت، والدكتور بيقول لنا تعالوا استلموا بسكوته. طب انا وقال استلم الرقم. بسكوته؟ وقال في رقم، ما قالش استلموا بسكوته كده وخلاص، قال رقم كبير فلوس، رقم كبير، وقال حد من اهله يستلموا يا اما مفيش. طب انت يا عم اسلام هنعمل ايه؟ هندفع الفلوس دي ازاي؟ لو طالب دفعنا رقم. الفلوس مش هنعرف ناخده، لو دفعنا الفلوس هيفضل في المستشفى لحد ما اهله يجي معانا ياخده. فلوس يا ابني. لازم فلوس ولازم اهله يجوا. ومبلغ ايه؟ انا مش عايز اقول المبلغ يا بلاش. جدعان. بلاش. انا خايف حد ما يصدقناش. انا قلت الرقم في ناس ممكن ما تصدقناش. هل هو بسكوته حياته في خطر لدرجه ان عايز 2 مليون جنيه؟ اكيد يا اسطى. يا عم انت يعني لما تقول الرقم يعني الناس هتتعاطف معانا وتبعت لنا فلوس يا عم يوسف. مش بقول كده خلاص بس خلي الارقام لينا يا عم. عرفنا ان هو خرج جدعان، 2 هو- مليون جنيه نجيبهم منين دول يعني؟ ده رقم تفهمين يعني 2 مليون جنيه رقم كبير قوي، كبير قوي في يعني 2 مليون جنيه ليه؟ طيب هو ايه اللي حصل له؟ ولا هو اللي احنا دلوقتي، طب احنا دلوقتي لو دفعنا 2 مليون جنيه دي هو هيدينا بسكوته؟ عايزين حد من اهله. حتى 2 لو مليون دفعنا جنيه 2 وحد مليون. من اهله، ولو لو حد من جبنا- اهله اعترف بيه هيقول لك انا هجيب 2 مليون جنيه. احنا يا ابني فكك عشان الكلام ده نعالج بقى. له وشه، هيقول لك عشان كده. نعالج له وشه فضلنا سنه انا وهو نجمع في ربع مليون جنيه، مبلغ يا صاحبي ومضينا- مبلغ. وماضينا كده لحد النهارده ما سددناش اللي علينا، والفلوس عماله بتتصرف، فلوس عماله بتتصرف يا نجم، فلوس عماله بتتصرف. عامل ايه يعني؟ بتاعت العمليه عامل ايه يعني؟ اللي احنا ماضيين عليها، فاهم يا اسطى؟ عماله بتتصرف في كام؟ في 250,000 جنيه. تخيل دلوقتي احنا واقفين عليه هو كله عشان نعالج وشه، دلوقتي عايزين نعالجه كله مثلا. مش عايزين نشوف مليون جنيه. الولد ده جاي علينا بخساره بس انا بحبه. يا اسطى يا عم غلبان يا اسطى، خسارة. هو غلبان بس
هو انت يعني الولايه القرشانه دي انا مش فاهم اصنفك بايه؟ ابنك في مستشفى، ما فيش اي حاجه خالص. طب ما تجيبها يا عم، لو انت بتشوف الفيديو ده تعالي الحقي ابنك معانا. طيب ابنك في مستشفى. رمياه هي تفرق معاه في مستشفى؟ لا بقول لك رمياه في الشارع. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. في ايه يا عم؟ وما فيش رحمه عند الناس خالص. يا ما نفسي اعرفك كده واشوفك وابقى عارف اللي انت وانا. طب مالوش اخوات يا عم؟ ما اعرفش عنه اي حد غير ان هو في مره ادانا رقم امه رنينا عليها قالت لنا كده، ولا اخواته سمعتنا ولا احلى كلام. شتيمه بقى وقله واحدة ادب بقى جايه من اقذر مكان في البلد، جايه من الكباريه علينا على طول على المكان. بس احنا كده لازم نشوف حل يا جدعان ايوه هنعمل ايه؟ بيع الكليه يعني عشان اعالجه ولا اعمل ايه؟ نبيع احنا التلاته كلاوينا؟ هقول لك نعمل ايه؟ ممكن مثلا ايوه انت وصلت اهو. قول. لا قول انت. حسيتها انت صح؟ لا في حاجه كده يا جدعان لمست قلبي. ايه؟ بس انا بصراحه ما قداموش حل غير كده. اجيب فلوس منين؟ اشق الارض تطلع لي فلوس؟ هو الكنز فين سبتوه هناك؟ سبتوه في المدرسه؟ تنزل في العربيه. تنزل في العربيه والشنطه مش هتفتح. مش هتقدر تفتح خالص يا جدعان الشنطه. شواكيش ونرميها من الدور الخامس ونكسر فيها مش هتفتح. طب هنعمل ايه؟ زي ما تكون ملعونه، زي ما الشنطه ملعونه. لا والحجم الحاجه الكبيره. الراجل بتاعك اللي انت كلمته عشان يفك الشفرات بيقول لك عايزه خبير اجنبي يفك. خبير اجنبي ده هنجيب عايزه عيد فلوس تاني. ده عايزين فلوس فوق الفلوس عشان نجيب خبير نفك الكنز ناخد الفلوس نعالج بسكوته. احنا مش عارفين اصلا كل جوه دي الكنز فلوس. ايه. احنا مش عارفين اصلا جوه في ايه. بس كنز. بس ان هو كنز. ان الحارس انت فاهم؟ اسمع انه يزقه من الدور الخامس ده اكيد الكنز ده فيه كميه حاجات يا يوسف. ان هو يزق الواحد من الدور الخامس يموته عشان ادالنا الكنز. اكيد الكنز ده فيه بص مليارات. في اكيد مليارات. اكيد ده اكيد ده في حاجات يا جدعان. انت كنز، انت متخيلين يا جدعان الموضوع كبير. انتوا فاهمين يعني ايه كنز؟ احنا كده يا بس زميلي بصراحه كده اول حاجه الكنز خدنا الفلوس اديناها للدكتور. هقول لك بقى نطلع البسكوت ازاي. طلعوا ازاي؟ ما قدامناش حل تاني. هنخطفه من المستشفى. اخطفوا من المستشفى. يا ابني المستشفى شوف عامله ازاي. مستشفى كبيره قوي انت وحكومه يا صاحبي وحكومه وظباط. انت بقى انت شكلك دكتور اهو. مين ده اللي شكله انت دكتور؟ شكلك دكتور قمر. هنلبس بلطوين. دكتور ازاي؟ دكتور فرفور كده. يا جماعه ده بلطوين. اسمع بقى ما احنا عشان نتصرف. مش عايزك بس والنبي تتسرع. والله العظيم انا فكره جت في دماغي ما عجبتكوش خلاص. بلطوين على كام سماعه على كام حقنه وامشي يا باشا والماسك كأنك واحد من الدكاتره وماشي. في حاجه انت مش واخد بالك منها. الدكتور بيكلمك يقول لك انا عايز حد يستلم بسكوت. ممكن صحيح نطلع نجيبه جثه. احنا ممكن نطلع نجيب بسكوتك وبعدين ساعتها لو لا قدر الله ان هو مات. نفس الاوضه يا ابني. احنا لما جينا نخش انا ويوسف يا ابني احنا فضلنا واقفين على الباب 3 ساعات يا ابني. المستشفى وانت كبيره نايم يا تحت صاحبي، العربية. فيها ثلاجات وفيها هنا هو فيها دعم. جثث يا صاحبي. شفت الاوضه اللي كانت على اليمين اللي عليها بتاع اللي هي الثلاجه دي؟ عارف احنا كده ايه؟ دي تجار اعضاء. لو حد دخلنا فهو يعني اسيب يا اسطى بسكوت. طب انا عايز اعرف هو مات ولا هو الدكتور ابن هو مش راضي يعرفنا حاجه. يعني هو بيقول لك عارف يا اسطى لو قال لي ان هو بقول لكم مش ايه، قادر محدش يعرف أقولها. حد فيكم في الحكومه؟ محدش فيكم يعرف حد مثلا؟ هو يا عم انا بكلم الراجل دوت. كلمه يا عم. يقول لك لازم خليه حد يكلم من حد تقيل يا اهله. عم يتصرفوا لنا. لازم حد من اهله يكون طيب معانا. يابا احنا يابا عندنا فيديوهات على القناه بتاعتنا. مفيش حد يا صاحبي اسمع. بيعترف بالكلام اللي انت واحنا بتقوله. واحنا لسه اول مره نقابله. احنا اول ماشي مره ماشي. نقابله. انت معاشره ومصور معاه وصاحبك وكل يا ابني حاجه. اول مره نشوفه ونقابله نلاقيه متصور. كل حاجه بنتصور واحنا لسه بنتعرف عليه. كل ده موجود لحد دلوقتي. احنا لسه لاقيينه في الشارع متصورين واحنا جايبينه من حالا الشارع. جايبينه يعني حالا انتوا معاكم وبناخده فيديوهات؟ بالعافيه على البيت. كل حاجه. ناخده بالعافيه نقعده عندنا في البيت بالعافيه. اللي هو احنا مش عاجبنا ان هو يكون في الشارع. احنا اول ما سمعنا صوته يا اسطى ارتحنا له. فاهم يا اسطى؟ اول ما سمعنا اول ما اتكلم قلنا هو ده صوتك. هو غلبان بصراحه يا جدعان وحد يتحب يعني. اول ما رحنا البيت يا اسطى خدت حضني يا اسطى. حسن يا اسطى غلبان. شفت وشه يا اسطى قلبي بيوجعني وشه. هو مين اللي حرق له وشه؟ ما نعلمش هو ما بيغلطش. بس انا حاسس ان امه يعني اللي حرقت له هي وشه. ممكن تبقى امه وممكن ما تبقاش امه عشان يكون السبب اللي امه رمياه وشه. عارف المشكله في ايه؟ طب بسكوت ده ليه اخوات؟ ما نعرفش يا ما قالكمش في مره ان هو ليه اخوات ولا ليه حد؟ لا ما هزرش مثلا قال لك انا ليا اخ ليا حاجه؟ لا يقول على القطه.
قطه، وممكن القطه ده اخوه مثلا، ممكن برضه ويكون مسميها قطه عادي يا جماعه. ممكن يكون اخوه اللي عامل فيه، الله اعلم يا اسطى، الله اعلم. بس هو كل حاجه هتبان لما خبر وفاته يوصل له. اكيد امه بتشوف الفيديوهات يا ورايا. اكيد امك بتشوف الفيديوهات. ما انا قلت لها اسامينا وكل حاجه يا روحي. خبر وفاته؟ لا يا عم لا. مفيش وفاته يا ابني، ما قالش وفاته، قال بسمعنا بنشوف كل حاجه وبتقول بعد الشر ان شاء الله الولد ده عايش. انت عارف يا اسطى المشكله في الولد ايه؟ عايش. محتاجين فلوس كتير قوي. يعني انت لو بعد الشر يا رب بعد الشر مات، محتاجين فلوس عشان وشه ده محروق. هيتعرفوا عليه ازاي؟ لازم يتعرفوا عليه عشان عايزين 2 مليون جنيه ووشه يا جدعان برضو محروق، فدي مضايقاني قوي والله يا جدعان. وان هو برضو يا عيني جاي معانا، يا عيني اترمى، فدي مضايقاني قوي حق. يعني انا كان نفسي احنا اللي نتصاب مش هو. يا رب بس يكون مات. لا يا عم عايش يا رب ما يكون مات. يا اسطى عايش يا اسطى. اقعد بقى يا اسطى بقى. روق يا اسطى، روق يا اسطى، روق يا اسطى، روق. طب انت عايز تعمل ايه؟ نعمل ايه يا اسطى؟ مفيش حاجه بايدينا. لا روح المستشفى لهم، بس نروح المستشفى. نروح المستشفى. يلا يا عم بدل ما احنا قاعدين هنا نروح للعيال اللي هناك دي يا عم. يلا